النهارده هننفذ مع بعض توب كروشيه حلو قوي، وكمان طريقته بجد مفيش اسهل من كده. عايزه اقول لكم كمان ان لو معاكم شله خيط واحده بس هتقدروا تنفذوا الموديل ده، وكمان هنعرف مع بعض ازاي ننفذه باي مقاس. نوع الخيط اللي انا استعملته هنا كان خيط يارن ارت، تقدروا تستخدموا اي خيوط صيفي متاحه معاكم، هتكون حلوه جدا في التوب ده. كمان كميه الخيط اللي انا استعملتها هنا كانت 130 جرام. احنا هنستعمل هنا في شغل التوب ده بداية السلسلة بتاعتنا هنستعمل ابرة مقاس 3، وشغل التوب نفسه هنشتغل بابرة مقاس 3.5. طيب التوب اللي انا اشتغلته ده كان مقاس لارج. عندي هنا المقاس باخده ازاي؟ انا عندي هنا اهو محيط الصدر اهو، ببدأ اخد محيط دوران الصدر، تمام، وبنبدأ نشتغل. لأي مقاس باخد محيط الصدر ونبدأ نشتغل. هنبدأ نشتغل بإبرة مقاس 3. هنبدأ نعمل عقدة بداية، وهنرتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4. هنلف لفتين على الإبرة، ندخل في أول غرزة سلسلة، هنلف الخيط على الإبرة ونطلع، هنلف الخيط ونطلع من حلقتين، نلف الخيط ونطلع من حلقتين، نلف الخيط ونطلع من حلقتين. اتكون عندي فراغ بالشكل ده. هنرتفع 4 سلاسل، 1 2 3 4. هناخد لفتين على الإبرة ونروح في أول سلسلة من ال4 سلاسل. لو حد هيتلخبط ممكن نعد كده 1 2 3 4. ندخل في السلسلة الرابعة بالشكل ده، نلف الخيط على الإبرة ونطلع، نلف الخيط نطلع من حلقتين، نلف الخيط نطلع من حلقتين، نلف الخيط نطلع من حلقتين، ونبدأ نكرر. نرتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4. ناخد لفتين على الإبرة ونروح في أول غرزة من ال4 سلاسل وندخل. أنا بدخل في حلقتين، باخد كده الحلقة الخلفية والحلقة كمان اللي بتكون في ظهر السلسلة دي. نلف الخيط ونطلع. احنا بنشتغل عمود بلفتين. نبدأ نكرر 1 2 3 4. ناخد لفتين كده بالخيط على الإبرة ونروح في أول غرزة سلسلة بالشكل ده. نلف الخيط ونطلع، نلف الخيط نطلع من حلقتين في حلقتين في حلقتين، ونبدأ نكرر 1 2 3 4. ناخد لفتين كده على الإبرة ونروح في أول غرزة سلسلة من ال4 سلاسل. شايفين بدخل في الحلقتين دول، ألف الخيط واطلع، هلف الخيط نطلع من حلقتين بالشكل ده. الفراغات دي لازم تكون معانا عدد زوجي، تمام. نكرر 1 2 3 4. نرتفع، نلف لفتين على الإبرة ونروح في أول غرزة سلسلة من ال4 سلاسل. ندخل كده، شايفين بندخل في الحلقة الخلفية والحلقة اللي بتكون وراها دي بالشكل ده. ناخد لفة ونطلع، نلف الخيط نطلع من حلقتين، نلف الخيط نطلع من حلقتين، نلف الخيط نطلع من حلقتين، وبنبدأ نكمل كده بنفس الطريقة لحد ما نوصل للمقاس المطلوب. أنا هنا المفروض هرتفع لحد ما أوصل ل100 سنتي. هاخد لفتين على الإبرة، أروح في أول غرزة، خلاص بعد ما وصلت للطول المناسب. انا عندي محيط دوران الصدر 100 سنتي، هنزود كمان سنتي ونص. ولو حد حابب المقاس يكون واسع شويه او فضفاض شويه نزود 3 سنتي،
يعني هنشتغل المقاس المطلوب لدوران الصدر وبعدين نزود 3 سنتي. تمام. فانا هنا اكتفيت ان انا ازود سنتي ونص بس. دلوقتي هنبدأ نقفل الطرفين دول مع بعض، بس قبل ما نقفلهم لازم يكون الاتجاه بتاعنا واحد علشان ما تبقاش مبرومة مننا. دلوقتي هنغير مقاس الإبرة، احنا كنا شغالين بإبرة مقاس 3، دلوقتي هنشتغل بإبرة مقاس 3.5. هنيجي كده في أول غرزة، شايفين أول غرزة خالص احنا اشتغلنا فيها، هندخل كده ونقفل بغرزة منزلقة. احنا بداية شغلنا هيكون في الفراغ ده، فهنبدأ ندخل في الفراغ هنا ونسحب الخيط ونطلع كمان من الحلقة اللي على الإبرة. هنرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. هنلف الخيط على الإبرة، نشتغل في الفراغ غرزة عمود، هنلف الخيط وفي نفس الفراغ هنشتغل كمان عمود، يبقى ارتفاع ال3 سلسلة بمثابة عمود، واشتغلنا كمان عمودين في نفس الفراغ. الغرزة اللي بعدها او الفراغ اللي بعده هنشتغل غرزة في عبارة عن عمود، سلسلتين، عمود في نفس المكان. هنروح للفراغ اللي بعده هنشتغل 3 عمود في نفس المكان. ادي اول عمود في نفس المكان، تاني عمود في نفس المكان او في نفس الفراغ كمان عمود. الغرزة اللي بعدها هنشتغل غرزة في عبارة عن عمود، سلسلتين، عمود في نفس الفراغ. يبقى احنا بنبدل كده ما بين 3 عمود، الغرزة اللي بعدها بتكون غرزة في عبارة عن عمود، سلسلتين، عمود في نفس الفراغ. الغرزة اللي بعدها بتكون 3 عمود، الغرزة اللي بعدها غرزة في. بنبدأ نبدل كده ما بين الغرزتين لحد ما نكمل كل الدوران بتاعنا. كده اشتغلنا غرزة في. الفراغ اللي بعده هيكون 3 عمود في نفس المكان. الفراغ اللي بعده نشتغل غرزة في، عمود، سلسلتين، عمود في نفس الفراغ. الغرزة اللي بعدها نشتغل 3 عمود في نفس المكان، 1 2 3. الفراغ اللي بعده هيكون غرزة في، عمود، سلسلتين، عمود في نفس الفراغ. الغرزة اللي بعدها هتكون 3 عمود في نفس المكان او في نفس الفراغ. ادي اول عمود، التاني، التالت. الغرزة اللي بعدها غرزة في، عمود، سلسلتين، عمود في نفس الفراغ. بنبدأ نكمل كده في كل الفراغات بالتبادل ما بين الغرزتين. مرة بنشتغل 3 عمود والغرزة اللي بعدها بنشتغل غرزة في عبارة عن عمود، سلسلتين، عمود في نفس الفراغ. هكمل كده كل الدوران وبعدين نرجع علشان نكمل مع بعض. كده خلاص وصلنا لاخر فراغين عندنا في السطر. انا هنا اشتغلت غرزة في، اللي بعدها هتكون 3 عمود في نفس المكان. ادي 1 2 3. واخر غرزة معايا في السطر هتكون غرزة في. ادي عمود، سلسلتين، عمود في نفس الفراغ. وكنا بادئين السطر بتاعنا ب3 عمود، يبقى احنا نهينا السطر بغرزة في، وكانت بداية السطر معانا 3 عمود في نفس المكان. يبقى لازم سلسلة البداية بتاعتنا تكون عدد زوجي، يعني الفراغات بتاعتنا دي تكون عدد زوجي. هنيجي كده في ارتفاع ال3 سلسلة وهنقفل بغرزة منزلقة.
هنروح في العمود التاني، هندخل كده تحت الحلقتين وهنقفل بغرزة منزلقة. هنبدأ نشتغل فوق ال3 عمود غرزة في، وفوق الفي هنشتغل 3 عمود، يعني هنبدل فوق ال3 عمود هنبدأ نشتغل غرزة في، وفي الفي هنشتغل 3 عمود. احنا كده خلاص قفلنا في العمود التاني كمان بغرزة منزلقة. هنرتفع 1 2 3، ده كده بمثابة عمود. هنرتفع كمان سلسلتين اللي بيكون ما بين العمود والعمود. هنلف الخيط على الإبرة وهننزل تاني في نفس الغرزة نشتغل عمود. هنيجي كده فوق غرزة الفي هنبدأ نشتغل 3 عمود في الفراغ ده. ادي 1 2 3. في الغرزة اللي بعدها عندنا 3 عمود، هنبدأ نشتغل في العمود التاني. هندخل كده تحت الحلقتين ونبدأ نشتغل غرزة في، عبارة عن عمود سلسلتين عمود في نفس المكان. هنيجي فوق الفي نشتغل 3 عمود، سهلة خالص. 1 2 3. هنروح فوق ال3 عمود، نروح كده للعمود التاني، ندخل تحت الحلقتين ونشتغل غرزة في، عبارة عن عمود سلسلتين عمود في نفس المكان. غرزة في، يبقى نشتغل 3 عمود 2 3. 3 عمود يبقى نشتغل غرزة في، عمود سلسلتين عمود في نفس المكان. غرزة في، يبقى نشتغل 3 عمود 1 2 3. عندي 3 عمود نشتغل غرزة في، عمود سلسلتين عمود في نفس الفراغ. يبقى فوق كل غرزة في هنشتغل 3 عمود، وفوق كل 3 عمود هنيجي كده في العمود التاني ونشتغل غرزة في، عمود سلسلتين عمود في نفس المكان. وبنكمل كده بنفس الطريقة لحد ما بنوصل لآخر غرزة معانا في السطر. خلاص وصلنا لآخر مجموعتين. كان عندي هنا غرزة في اشتغلت فوقها 3 عمود، وعندي هنا آخر السطر 3 عمود، يبقى هنشتغل فوقها غرزة في، عمود سلسلتين عمود في نفس المكان. وهنبدأ نقفل السطر بتاعنا لما يكون عندنا 3 عمود في بداية السطر كده. هنيجي كده في السلسلة الثالثة ونقفل بغرزة منزلقة، ونيجي برضو في العمود الثاني هندخل كده تحت الحلقتين نسحب الخيط ونطلع كمان من الحلقة اللي موجودة على الإبرة. أنا عندي هنا مفروض أشتغل فوق ال3 عمود دول غرزة في، يبقى هنرتفع 1 2 3 كده بمثابة عمود، وبعدين ارتفع كمان سلسلتين. نلف الخيط على الإبرة وننزل في نفس الغرزة كده نشتغل غرزة عمود. يبقى احنا كده اشتغلنا غرزة في، ونبدأ نكمل السطر بتاعنا في غرزة الفي نشتغل 3 عمود، وفوق ال3 عمود هنشتغل غرزة في، سلسلتين عمود في نفس المكان. وبنبدأ نكمل بنفس الطريقة كده لحد ما نوصل لآخر السطر، ونبدأ برضو نرتفع كده عدد من السطور بنفس الطريقة، وبعدين نرجع علشان نكمل مع بعض. كده خلاص بعد ما وصلنا للطول المناسب وارتفعت هنا 33 سطر. هديكوا الارتفاع بتاعها. عندي الارتفاع هنا 38 سنتي. لو تلاحظوا هنا انا عندي
بداية الشغل، مش عارفة هي واضحة لكم ولا لأ، هنلاحظ ان الشغل يعني هنا واسع ونازل على ضيق، وده اللي بيخلي البادي مجسم معانا. يعني لو قسنا هنا كده هنلاقي هنا 42 سنتي، ولو نزلنا تحت كده هنلاقيها 36 سنتي ونص. ده اللي بيخلي البادي مجسم معانا. دلوقتي بقى هنبدأ ننهي آخر سطر بإبرة التنظيف. هنا خلاص أنا قطعت الخيط، هنتخطى كده ارتفاع السلاسل وهاجي في أول غرزة عمود، هدخل كده تحت الحلقتين وهرجع ادخل تاني من نفس المكان اللي كان طالع منه الخيط، وبناخد الحلقة الصغننة خالص اللي بتكون تحتها دي. بالشكل ده بنبدأ ان احنا ننظف الخيط ونثبته كويس جدا تحت الغرز، علشان مع الاستعمال والغسيل والحاجات دي ما يفكش مننا. كده خلصنا هنا الشغل بتاعنا. هنبدأ بقى نشتغل الحمالة بتاعة البادي بتاعنا. انا هنا في البادي ده اشتغلت حمالة قدام بالشكل ده، وحمالة في الظهر هنا، ونفس الكلام برضو على الناحية التانية هنا. البادي ده بقى انا هعمل الحمالة قدام بس بالشكل ده، بحيث انها تتربط كده على الرقبة، ومش هشتغل الجزء اللي ورا ده، يعني مش هعمل الحمالة اللي في الظهر دي. هبدأ ان انا اسيب طرف كده من الخيط علشان نخيط الحمالة في البادي، وهبدأ اعمل عقدة بداية وهرتفع 120 غرزة سلسلة. كده بعد ما ارتفعت 120 غرزة سلسلة هنتخطى كده اول غرزة، وهنروح في ظهر السلسلة التانية ونبدأ نشتغل غرز منزلقة. بندخل كده في ظهر السلسلة، نسحب الخيط بالإبرة ونطلع كمان من الحلقة اللي على الإبرة. بنكمل كده فوق كل الغرز لحد ما بنوصل لآخر غرزة في السطر. خلصنا كل الغرز، هنرتفع كده سلسلة ونقطع الخيط. هنبدأ ان احنا نقسم البادي بتاعنا علشان نعرف مكان الحمالات هنركبها فين. هنا بنبدأ ان احنا نقسم البادي بالنص، يعني بنقسمه بالنص بالشكل ده، وببدأ اعد عدد الغرز اللي بيكون موجود معايا قدام، او عدد الفراغات دي. شايفين الفراغات دي كده؟ العدد اللي موجود قدام ده بيكون نفسه موجود في الظهر، تمام؟ وببدأ اجي من الطرف هنا واحدد المكان اللي انا هبدأ اركب فيه الحمالة بتاعتي. فانا عندي هنا كام فراغ قدام؟ هنا 1 2 3 4 5، و5 برضو في الظهر. ونفس التقسيمة دي برضو عملتها على الناحية التانية. وفي البادي ده انا مش هركب غير الحمالة تكون قدام بس، هركب واحدة هنا وواحدة هنا، علشان انا حابة البادي ده يكون بيتربط على الرقبة. طيب اللي حابب ينفذ الحمالة تكون بالشكل ده، يبقى هشتغل 4 حمالات، واحدة قدام وواحدة زيها ورا، ونفس الكلام على الناحية التانية، تمام؟ طبعا بنشتغلها بطول السلسلة اللي احنا حابينه، ونبدأ نشتغل فوقها غرز منزلقة. طيب هنا بقى انا هبدأ اركب الحمالة بتاعتي. ببدأ اجي في المكان اللي فيه الماركر ده،
ببدأ اخد جزء كده من الحمالة لجوه وابدأ ان انا اثبت بإبرة التنظيف. هسيب لكم برضو في صندوق الوصف طريقة عمل نجمة البحر، طريقتها سهلة وبسيطة قوي للي حابب يزين الطب بتاعنا. ونبدا ان احنا ننضف الخيط كده ونثبته تحت الغرز. اهم حاجه نثبت كويس جدا علشان مع الاستعمال والغسيل ما يفكش مننا. هاجي برضو على الناحية التانية وابدأ اثبته بإبرة التنظيف. شكل الحمالة بعد ما خلصناها ده بيكون شكلها كمان على الرقبة. اتمنى كده يا رب فيديو النهاردة يعجبكم، ما تنسوش كده لايك وشير مع الاصحاب. اشوفكم كده على خير في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.